السلام عليكم ورحمة الله والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وهانيين وفرحانين ان شاء الله. شوفوا الوصفة اللي راح نديروها اليوم، راح نديرو خضار موسمية، راح نديرو الباذنجان. يعني هاد الخضار يتوفروا لنا في الصيف بقوة في الاسواق تاعنا. راح نديروهم بواحد التهريقة هايلة في الفرن. راح نديرو باذنجان محشي في الفرن. يعني اللي يكون ما يحبش الباذنجان بهذه الوصفه راح يرجع يحب وراح يرجع ياكله، لانه الذوق تاع هذه الوصفه بزاف بنين. اون ديغي ماشي يعني باذنجان اللي راكي تاكلي فيه، اون ديغي راكي تاكلي في الحوت ولا في اللحم، باسكو فريمون يجي فيها المذاق هذا. ما تجي واحد الوصفه بنينه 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 بنينه، هي وصفه جد بسيطه. يعني ما فيهاش مكونات بزاف، ما فيهاش خدمه بزاف، ما البنه تاعها حاجه واحده اخرى. يعني الناس اللي تكون ما تاكلش الباذنجان راح ترجع تاكله بهذه الطريقه. راح نستغلوا اكيد الخضار الموسميه هذو اللي يتوفروا في الصيف، نتغداو بهم. يعني تجي وصفه خفيفه وسهله وبنينه. نبداو بسم الله وعلى بركه الله. نجيبوا حبه تاع الباذنجان تاعنا، نقطعوها بهذه الطريقه، يعني شرائح بالطول. هذه الشريحه الاولى ما نستعملهاش باسكو تجي فيها القشر من في جهه كامله. هكذا ونقطعوا بهذه الطريقه شرائح، يعني ما يكونوش رقاق خلاص، وما يكونوش يعني شرائح سميكه، يكونوا موايا هكذا باش نقدروا نلفوهم، يكونوا شويه رقاق بعد ما نقلوهم. نقطعوا كامل الكميه تاعنا هكذا، نديروا لها شويه نتاع الملح. شوفوا كيفاش الحجم تاعهم، نديروا لهم شويه ملح ونقليوهم في الزيت تاعنا عادي. بعد ما قليتهم شوفوا كيفاش حمرتهم. نجيبوا غطاء هكذا تاع الزجاج نغطيوهم باش يبقى لنا طري هذاك الباذنجان تاعنا، باش نقدر من بعد نلفو. نجيب لهنا شويه تاع البولياشي تاعنا، صدر الدجاج مفروم، نحط له شويه تاع راس الحانوت وشويه تاع الملح باش يجينا بنين. حبه تاع بصل سكرفجتها، ونزيد كذلك نسكرفج 3 فصوص تاع الثوم. البولياشي يجي بنين بزاف بالثوم. نخلط كامل هذوك المكونات مع بعضهم البعض هكذا. يعني ما منشفش هذيك البولياشي تاعنا، نخليها بالماء تاع البصل تاعها عادي. نحطوها هكذا اكوتي، ونجيبو مول تاعنا نتاع الفور، نحطو فيه شويه صوص طوماط. لا صوص طوماط هذه انا طيبتها، يعني 2 حبات طوماطيش فقط، درت لهم 2 فصوص ثوم وشويه ملح وشويه زيت وطيبتهم كيما الصلصه تاع البيتزا. حطيت شويه في المول تاعنا. نجيبو هذوك الشرائح تاع الباذنجان تاعنا، نرفدو شويه تاع البولياشي تاعنا اللي كنا تبلناها، نحلها شوفوا بهذه الطريقه فوق الشريحه نتاع الباذنجان هكذا كيما راكم تشوفوا فيها. من بعد نلف هذيك الشريحه تاعنا بهذه الطريقه. يعني سهله جدا الطريقه يعني تاع الطبق هذا. نحطوهم هكذا في المول تاعنا فوق هذيك لاصوص اللي حطيناها، لاصوص طوماط اللي حطيناها، ونكملوا الشرائح تاعنا. شوفوا كيفاش نجيبهم. يعني انا حمرته هذاك الباذنجان، من بعد رايح يزيد يطيب مع البولياشي ومع لاصوص طوماط اللي حطيناهم. شوفوا كيفاش حليتها فوق كامل هذيك الشريحه. من بعد نلف الباذنجان، يعني معروف عليه انه كي يتقلى يجي بزاف طري، نلفوه غير بشويه ونحطوه هكذا في المول. ونكمل كامل الشرائح تاعي. شوفوا الشرائح كي غطيتهم، كي بعد ما قليتهم غطيتهم بالقفال غطاء هذاك تاع الزجاج. يعني كي غطيتهم يطراو هذوك الشرائح تاعنا، يرجعوا سهله جدا انها نلفوهم، يعني ما نلقاوش صعوبه. شوفوا كيفاش ونستاريوهم كامل هكذا حدا بعضهم، نرصوهم هكذا حبه بحدا حبه في المول، ونكملوهم كامل بنفس الطريقه. شوفوا كيفاش نحط هذيك البولياشي تاعنا فوق السطح تاع الشريحه كامل تاع الباذنجان، ونحطوها في المول هكذا، نرصوا حبه بحدا حبه باش ما يتحلوناش. بعد ما كملنا كامل الكميه تاعنا نضيفوا شويه تاع لاصوص طوماط اللي مازالت لنا. درت غير 2 حبات صوص طوماط، يعني نحتاج شويه فقط. حطوها فوقها بهذه الطريقه، ونحطوا شويه كذلك تاع الجبن المبشور، الجبن اللي تحبي نتيا، يعني المذاق انا درت الشيدر. نحطوا فوق كامل هكذا الطبق تاعنا.
صدقوني هذه الوصفه ما تقدروش تيماجينيو البنه تاعها، وصفه صيفيه يعني الخضار موسميه صيفيه. نغطيوه كامل وندخلوه للفرن مباشره، نشعلوا عليه من تحت ونخلوه طيب هذيك البولياشي تاعنا مليح. بعد ما طاب هذاك الطبق تاعنا جبدناه من الفرن. دوك نوريكم كيفاش شحال يجي طري وشحال يجي معمر من داخل. والبنه البنه هو طبق جد بسيط، يعني ما فيهش مكونات بزاف. يعني الطريقه تاع العمل تاعو باش توجديه، يعني طريقه جد سهله، 10 دقائق توجديه هذا الطبق. لكن البنه تاعو هي اللي ما تيماجينيهاش كيفاش فريمون بنين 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 بنين. صدقوني ألد من اي طبق صيفي. جربوها هذه الوصفه راح ترجعوا بزاف تحبوها. شوفوا كي قسمناها شحال طريه، وشوفوا كيفاش تجي معمره من داخل بالبولياشي، وتجي مفرمجه وطريه، ومع لاصوص هذيك اللي حطينا لها لاصوص طوماط تجي بزاف بنينه، والمذاق تاعها يجي رائع. شوفوا كيفاش تجي من داخل، تجي بنينه. انا متاكده راح تعجبكم بزاف هذه الوصفه. شوفوا حطيناها في صحن التقديم، قطعنا معها شويه نتاع المعدنوس فقط. تجي بنينه ومفرمجه، ويجي طري هذاك الباذنجان، وما يجيش خلاص كاين لوغو هذاك تاع الباذنجان، يجي واحد الذوق واحد الطعم رائع. الذوق يجي تاعها مثل يعني شغل اللحم، ولا كي شغل سمك، يجي كذلك بذوق السمك. هذا الطاجين هذا تاعنا يجي بزاف بنين، طاجين الباذنجان هذا يجي رائع. واستغلوا هذه الخضار الموسميه باش تاكلوا نتوما تاكلوا ولادكم. الفيتامينات فيه بزاف، الباذنجان فيه بزاف فيتامينات، وخضر موسميه كذلك، واطباق صيفيه هذه الاطباق الخفيفه. انا متاكده بلي راح يعجبكم هذا الطبق وراح تكملوا الصيف به لانه بزاف بنين. بنتو ما تتوقعوهاش كيفاش. ونخليكم في امان الله.